السعال هو طريقة الجسم لإزالة المواد والمخاط والمهيجات مثل الغبار أو الدخان من الرئة والممرات الهوائية، ولكن في بعض الأحيان يكون السعال شديد بما يكفي لإعاقة التنفس أو الشعور بالتعب. لذلك تابع معنا هذا الفيديو لمعرفة كيفية علاج السعال والبلغم. بعد هذا الفاصل القصير تابعونا. وصفة منزلية فعالة لمعالجة السعال ولإزالة الاحتقان والبلغم. هذه الوصفة الفعالة تساعد على التخلص من السعال وعلى طرد البلغم من الصدر. والآن أترككم مع طريقة تحضير الوصفة. المكونات: 3 ملاعق كبيرة من العسل الطبيعي، كوب من عصير الليمون الحامض، 4 حبات من الفجل الأحمر، بصلة صغيرة، 3 من فصوص الثوم. طريقة التحضير: غسل الفجل جيدا، ثم تقطيع الفجل والبصل والثوم، ثم وضع كل المكونات في الخلاط الكهربائي. بعد الخلط جيدا نصفي المزيج ونحتفظ بالمزيج في الثلاجة لمدة 3 أيام. كيف نستعمل الوصفة؟ يتم تناول ملعقة طعام في الصباح وملعقة في المساء. في غضون 24 ساعة سيبدأ الجسم بطرد البلغم وتخفيف السعال، وأحيانا ترى الفائدة قبل ذلك بكثير إن شاء الله. دمتم سالمين، ومع تمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.